كم واحد ينتقد المتظاهرين. شوف هاي النساء على المدرس منهن، هاي الوطنية وهاي تشوفوهن. يلا تعلموا درس منهن، درس بالشجاعه، ربي يوفقهن، موفقات ان شاء الله. يلا.